المنظم الجميل ده هنعمله مع بعض بأي علبة قديمة متوفرة عندنا. هحتاج كمان عصيان خافض اللسان أو عصيان الآيس كريم، بيكون في منها ملون وفي منها سادة، أنا استخدمت الملونة دي. بعد كده هبدأ أثبت العصيان بالشمع، وانتوا بتلزقوا بقى رتبوا الألوان حسب ما تحبوا. هنلزق بنفس الطريقة كده لحد ما نخلص العلبة كلها. كده شكلها بعد ما خلصت بقت شكلها بسيطة وجميلة جدا. ممكن نقف لحد كده، وممكن لو حابين نزينها نحط حاجة بسيطة عليها. كان عندي الخيط الخيش ده هزين بيه، هلفها بس مرتين عليها. هثبته بالشمع. الفيونكة دي كانت متوفرة عندي، هلزقها في النص عليه. وممكن برضو نعمل الفيونكة دي من خيط الخيش. كده هي خلاص خلصت. ممكن نحط فيها فرش او ورد او اي حاجة. انا حطيت فيها اقلام الالوان اللي عندي دي. لو لسه بتتفرجوا على الفيديو قولولي بتتابعوني منين. الفكرة التانية بقى، هجيب قطعة فوم صغيرة، انا اخترت اللون الاصفر، ممكن تستبدلوه باي لون عادي. وهجيب المسطرة وهسيب 2.5 سنتي كده وهعمل خط، عشان ده الجزء اللي انا هلفه على القلم. الناحية التانية من الفوم بقى هبدأ اقصها شرايط رفيعة كده، وهنقف عند الخط اللي احنا عملناه. يعني هنقص الشرايط مش للاخر، لا هنقف عند الخط اللي احنا عملناه. هكمل كده بنفس الطريقة لحد ما نعمل القطعة كلها شرايط. كده خلاص خلصنا. هنجيب بقى القلم بتاعنا وهنلفها عليه ونثبتها بالشمع. لحد كده هي خلاص خلصت. لو حابين بقى تزينوها ممكن تعملوا لها ملامح بسيطة. انا هحط العيون الجاهزة دي وهرسم باقي الملامح بالقلم. كده خلاص القلم بتاعنا خلص. عملت منه كمان اللون ده، سهل جدا وبسيط، ما خدش وقت خالص. هحتاج قطعتين من الفوم، واحدة فوم سادة والتانية فوم جليتر. هجيب بقى النجوم دي، انا استخدمت الكبيرة منهم في اول فكرة عملناها خالص. دلوقتي هستخدمها هنا تاني، وهحتاج واحدة كمان تانية زيها بس بمقاس اصغر شوية. زي ما قلتلكوا لو بتعرفوا ترسموا استغنوا عن خطوة الطباعة دي وارسموا على طول على ظهر الفوم واشتغلوا. انا حددتهم اهو على ظهر الفوم زي ما عملنا قبل كده في اول فكرة. هنبدأ بقى نفرغهم بالمقص. كده خلاص بعد ما فرغناهم هما الاتنين، هنجيب بقى القلم وقطعة الفوم دي وهلفها عليه زي ما بنعمل في كل فكرة. هثبت بقى النجمة الصغيرة على الكبيرة. وهحط عليها العيون دي. وقصيت البق الصغير ده من الفوم ده زي نص دايرة كده صغيرة، وهثبتها تحت العيون.
كده خلاص هي خلصت، هلزقها بقى على القلم. بقى شكله جميل جدا وبسيط وسهل قوي، ما خدش وقت. بصوا كده المقلمة الجميلة دي هنعملها مع بعض من الفوم بخطوات سهلة وبسيطة. يلا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجة هنحتاج قطعة من الفوم مقاس 22 في 18، وهنحتاج كمان سوستة. هبدأ احط السوستة في النص كده، هسيب 1 سنتي واحط شمع وهلزق عليها الفوم، وهعمل كده في الجنب التاني برضه. بعد كده هلزق الأجناب، هقص بقى الزيادة بتاعة السوستة من الناحيتين، وهجيب قطعة فوم وهثبتها فيها من الجنب عشان نمسكها منها. كده خلاص هي خلصت. ممكن بقى تزينوها بأي حاجة متوفرة عندكم. أنا كان عندي الستيكر ده هزين بيه، لزقت عليها الشكلين دول وهثبتهم بشمع علشان ما يقعوش ويكونوا ثابتين اكتر. بقت شكلها لذيذ قوي وجميلة جدا، ما خدتش وقت خالص. جربوها وقولوا لي ايه رأيكم. لو وصلتوا لحد هنا من الفيديو ما تنسوش بقى تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد اعمله بإذن الله.